السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد. من بين اكثر الامراض اللي كتجي الاطفال الصغار اولا الرضع هي الكحه، وهذه اكبر مشكله كنظن كتواجهها الامهات ملي كيمرضوا وليداتها. اليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم 5 ديال الاسباب للكحه، وغادي نشارككم طريقه التعامل معها. قبل ما غادي نبدا غادي نقول لكم باللي الكحه هي ماشي مرض، وانما عرض من اعراض لشي مرض اخر موجود في الصحه ديال الطفل. واول سبب هو حساسيه الصدر اولا الكحه ديال الحساسيه. الام هنايا كتكون ديجا شخصات الحاله ديال ولدها بانه داتو عند الطبيب ديال الحساسيه، اولا دوزات ليه عند شي طبيب وقال ليها بلي ولدك عنده الحساسيه. والكحه غادي تبقى تجيه في كل ما تعرض لشي حاجه اللي اولا المسببات الحساسيه، مثلا الغبار، الرائحه، المعطر، مثلا شي معطر، اولا الى كانت الميديتي في الدار، اولا الا تشم الدخان ديال السيارات ولا الدخان اللي على برا. وحتى فاش الدري كيكون كيلعب يعني كينقاز وكيجري لواحد المده معينه كيبدا انه يكح. هنايا كنعرفوا باللي هاد الكحه هذه جات من الحساسيه. وكذلك حتى ملي كيكون عرقان وكيخرج شي بلاصه اللي بارده كتبان عنده ديك الحساسيه، وهي كتكون مؤقته يعني كتجي الى تعرض لهاد المسببات. وكذلك كتكون مرتبطه بالفصول مثلا في الربيع اولا الخريف. وهاد الكحه ديال الحساسيه يعني كتجي مع واحد الصوت، يعني ملي كيكح كتسمعوا واحد الصوت بحال الصفير. وافضل علاج للكحه ديال الحساسيه هي الوقايه من مسببات الحساسيه. هذه اهم حاجه، هو انكم تبعدوا الطفل على اي حاجه كتسبب ليه الحساسيه. وكاين كذلك العلاج الطبي اللي كيتكون من البخاخات ديال الاستنشاق، والا قدرتوا انكم ديروهم ليه في الدار هذا غادي يكون احسن. وكذلك كاين العلاج الوقائي بالادويه. والسبب الثاني للكحه هو النزلات الشعبيه. عارفاكم غادي تسولوا شنو هما النزلات الشعبيه؟ هما التهاب الشعب الهوائيه اللي كيتواجدوا في الجهاز التنفسي. هاد الكحه هادي كتجي بزاف ملي كيتغيروا الفصول، يعني ملي كينتقل الفصل لفصل، ملي كنتقلوا من فصل لفصل كتجي هاد الكحه عند بعض الاطفال. وهاد الكحه هادي كتشبه ديال الرواح، والاعراض ديالها بحال الرواح، يعني كيكون سيلان الانف، كحه، حراره، كيكون البلغم اولا تنخيمه كيف ما كنقولوا ليها بالدارجه. كتكون ديك التنخيمه يا اما صفراء ولا بيضاء ولا خضراء. وهذا الاختلاف هذا كيخلينا نعرفوا بان واش الكحه بكتيريا ولا فيروس. الا كانت الكحه مجرد فيروس فكنعطيو الدواء. بالنسبه لكاع الاعراض اللي عندنا كنعطيهم دواء. بالنسبه للحراره مخفض الحراره، البلغم اللي غادي يساعد بانه غادي يخرج ديك التنخيمه انها تخرج على برا باش ما ديرش لنا حاجات وحدين اخرين. وكذلك الاستنشاق، يعني كاع هاد الكحه اللي غادي تشوفوا معايا الاستنشاق المدافي، داك البخار اللي كيطلع من داك الماء يستنشق الطفل فهو مزيان وكيتماشى مع كاع يعني العلاجات ديال الكحه. اذا كانت كحه بكتيريا ناتجه على بكتيريا فهنا لازم مضاد حيوي او لا انتيبيوتيك على الاقل لمده اسبوع مع الطفل تشربوه بزاف ديال الماء. والسبب الثالث اللي كنشوفوه بزاف عند الاطفال اقل من سنتين وهو النزلات الشعيبيه. قلنا النزلات الشعابيه، ونزلات الشعيبيه هي التصغير ديال هذيك، وهي التهاب القصبه الهوائيه او القصبات الهوائيه في الجهاز التنفسي للانسان. السبب ديالها دائما كيكون فيروسي، وهي من اصعب الكحه اللي ممكن يتصاب بها الاطفال، يعني صعيبه بزاف اكثر من الكحه ديال الحساسيه، حيت كيكون فيها التنفس مزير بزاف وكيتنفس بسرعه، بحيث ما كيقدرش انه يدخل واحد الكميه الكافيه ديال الاكسجين بسبب الالتهاب. كيبقى يتنفس بسرعه وصدرو كتشوفوه كيطلع بزاف، كيطلع وكينزل بواحد السرعه لانه كيبغي يتنفس دغيا. الا كانت غير كحه وتصنفت بانها كحه فيروسي وما عطاتش هاد الاعراض كاملها ففقط غادي يكونوا جلسات ديال الاستنشاق كيف ما كنقول دائما مخفض الحراره. اما الا كان العكس والطفل عاد ما كيزيد يتصير فمستعجل انكم تاخذوا الطفل ديالكم للمستشفى. ما بين هاد الاسباب كاملها غادي نتوقف وغادي نقول لكم ضروري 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 انا هنايا غير كنعطيكم بعض الانواع ديال الكحه، وهذا الشيء اللي كنقول لكم
ما تاخذوهش على محمل الجد، اولا هاد الادويه اللي كنقول لكم تمشيو عند مول الفارماسي تقولوا ليه مسكن ديال الكحه، مخفض حراره، اونتي بيوتيك وتجلسوا. حنا ما كنقدوش نشخصوا الطفل، الطبيب هو اللي غادي يقد يشخص الطفل. وكنقول لكم بلي اي حاجه تصيب وليداتكم ولو حاجه بسيطه عجلوا به المستشفى. نكملوا. ورابع مسبب ليها التهاب الحنجره. هنايا الصوت ديال الكحه ديال الطفل ديالكم غادي تسمعوه بحال الصياح ديال الديك، بحال الصياح ديال الديك. طريقه التنفس ديال الطفل ديالكم بحال كان كيجري، بحال كان دار واحد الجهد عضلي كيبقى يتنفس، كتسمعوا واحد الصفير في التنفس ديالو. الكحه كتزاد على الطفل في الليل اولا في الفجر. دائما ملي كيكون عنده التهاب الحنجره كتسمعوه كيكح بالليل قبل ما ينعس. فاش كينعس عاوتاني كتغبر ديك الكحه حتى كيقرب الفجر عاد باش كتسمعوا عاوتاني كيكح. بزاف ديال الامهات كيقول لك كيكح ولدي بالليل ولا قرب يصبح الحال عاوتاني كيعاود يفيقكم. ملي كتقرب الفجر يعني تأذن كيبقى عاوتاني الطفل كيكح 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 حتى كيصبح الحال. وعاوتاني غادي نقول لكم طرق العلاج ديالها اللي في الدار غادي ديروهم في الدار على ما يصبح الحال. تاخذوا ولدكم للمستشفى، مثلا غادي تدخلوا للدوش، غادي تطلقوا الرشاشه ديالكم، تطلق البخار بزاف، ودخلوا الطفل ديالكم اولا الرضيع ديالكم لذاك المكان. غادي يحس بواحد الراحه فاش غادي يستنشق هذاك الهواء اللي هو سخون ودافي. واذا كانت ديك لاباري اللي كتطلق البخار فهي غادي تكون احسن الا حطيتيها حدا ولدك يعني، وتعاونوا باش انه يقدر ينعس غير بما يصبح الحال ان شاء الله، وتاخذيه للمستشفى بسرعه. وخامس سبب اللي هو من اخطر الاسباب اللي هو الالتهاب الرئوي. هنايا ما غادي نقدر نقول عليه والو من غير انه الطفل كيبدا ينهج بواحد الطريقه اللي كتخلع، يعني كيبقى ينهج والجسم ديالو كامل كيتهز. عنده صعوبه في التنفس، عنده حراره، عنده بزاف ديال الاشياء. يعني الطفل كتشوفوا صافي كيتخنق، يعني مزير كيتخنق، اللون تبدل في الوجه ديالو وكل شيء. فهنايا ما غادي نقدر نقول حتى شي حاجه من غير انكم تهزوا الابن ديالكم وتاخذوه للمستعجلات. ما غادي يديروا الاجراءات اللازمه للطفل ديالكم. وواحد الحاجه غادي نختم بها لا فيديو قبل ما غادي نحط لكم الوصفه اللي تقدروا انكم تحميوا بها الاطفال اللي اكثر من نقدر نقول هاد الوصفه هذه تقدروا تبداوها لوليداتكم من 4 سنوات، 4 سنوات للفوق. تقدروا تبداوها للاطفال ديالكم وتعطيوها لهم ياكلوها ك شي حاجه اللي هي وقائيه. بوي قبل ما غادي نحط لكم هذاك لا فيديو كنت كنقول باللي الكحه اقل من 3 اشهر ماشي مزيانه اننا نسكتوا عليها. الرضاع اللي عاد كيرضعوا عندهم اقل من 3 شهور غير يبداو يكحوا، ديوهم للمستشفى وشخصوا الحاله ديالهم، لان الامر هنايا كيكون خطير. وبزاف ديال الامهات كتقول راه غير رواح غير رواح. ضروري من المتابعه طبيه مع شي طبيب مختص ديال الاطفال، هو اللي غادي يبقى متبع الحاله ديال الطفل ديالكم. عافانا الله وعافاكم. كنتمنى لكم ان شاء الله تكونوا على تمام الصحه نتوما واولادكم، وشويه ديال الوقايه في هذا البرد هذا. الاطفال كيمرضوا بزاف، وتا حنا الكبار الا مرضنا خاصنا نبعدوا واحد شويه على الوليدات، حيتاش المرض سيختو الرواح كينتقل. الا كان في الام غادي يكون في الاب وغادي يكون في الاطفال. بريتو كاملكم الاطفال الصغار سيختو كيشد فيهم بزاف، غير رجع لكم شويه اصغر طفل في الدار هو اللي كيبدا به داك المرض. نتلاقاو ان شاء الله في فيديو ماجي معلومات جديده. مع السلامه. والوصفه البنات المعتمده والمشهوره في السوشيال ميديا كاملها، ما كاينش اللي ما كيديرش هذه الوصفه هذه، واللي هي زوينه وكتنفع مع الكبار والصغار. هنايا عندي الشريحه، هزيتها غسلتها وحطيتها حتى نشفت مزيان مزيان من الماء، تكون تنشف يعني ليله كامله وهي كتنشف. بالاحسن اللي عندكم الشمس في شي شرجم وهذا تحطوها حتى تنشف مزيان وتنقيوها. تشوفوا من الداخل كما فيها الدود، انا راه فتحتها كامله. من بعد البنات كتزيدوا عليها الزيت البلديه، كتاخذوا زيت البلديه اللي عندكم كتضيفوها على هاد الشريحه هذه كاملها، يعني كتغطسوها كامله في الزيت البلديه. ومن بعد كتحطوها صافي. تقدروا تستعملوها من هذا النهار، يعني تقدروا تستعملوها من النهار الاول، وقد ما كتخليوها يعني ليله جوج الليلات كتخليوها كتطلق ديك الشريحه المذاق ديالها في الزيت. صراحه مقبوله في الاكل لا عند الكبار لا عند الوليدات، وزوينه وصحيه وراها مذكوره في القران الكريم.
وهنا الا بغيتو تزيدوا الثومه انا ما زدتهاش حيتاش عندي لا بتيت طونسيون وما مزياناش ليا.